مالك عبسي أبرز من قدم من جبل الزاوية من رامين. نحن من ضرب والقصف والطيران، احتلال التركي دخل على المناطق ويدخل هي وجبهة النصرة تدخل تسلم المناطق وتطلع بيع بيان، ونحن من ضرب وقصف ودمار وجينا على منطقة منبج. طريق سيء كثير كثير، يعني شلون بدي اقول لك، تدخل مثلا سيارة، مثلا سيارة محملة الله يعزك غنم ما غنم، تدخل على ما بيخلوها تروح، تدخل بتأبن بياخذ عليها ضريبة وبتتم مكملة، كله نصب واحتيال وخوفونا على منبج وبياخذوك عساكر كذا. طلعنا نزلنا بين الاراضي من هون لهون واستاجرنا سيارة ب 120,000 وجينا لهون ويا هون، نزلنا وحملنا، حطيت بيجي 200 250,000 على الطرق وما طرق ونصب واحتيال، ما بيخلوك تدخل حتى تعطيهم 10,000 15 20. طلعنا ما بنستجرنا نروح على منبج، نروح على الرقة، بنروح هون، بنروح على العزاز، بنروح هون حتى خلونا نمرق نعدى يعني. نسقنا مع ثوار ادلي حتى مرقنا هون يعني. احمد محمد عقل، وضع مأساوي للغاية، قصف وضرب وتهجير وشكل دوا. طلعنا تحت القصف، طلعنا في ثيابنا، حطونا في السجن عند درع الفرات تابعين لتركيا، ضلينا عندهم هذا في السجن.